أهلا بيكم في حلقة جديدة. النهاردة المصادر اللي معانا هتاخدنا في حتتين يعني ممكن يبانوا مش مرتبطين ببعض خالص. الموضوع الأول تحذير صحي ومهم جدا عن نوع حلوى منتشر بين الأطفال اسمه شابو الغلابة. والموضوع التاني بقى القصة اللي قلبت السوشيال ميديا حرفياً، انفصال عصام صاصة عن زوجته جهاد. أيوة. السؤال بقى، طب إيه اللي ممكن يربط بين حلوى مضرة للأطفال وقصة انفصال مشهورة؟ خلينا ندخل في تفاصيل المصادر ونشوف. هو ده فعلا أول سؤال يجي في بال أي حد، والمثير للاهتمام إن المصدر الأساسي نفسه هو اللي جمع بينهم. يعني مش إحنا اللي ربطناهم ببعض؟ لا خالص، وده يمكن بيورينا استراتيجية المحتوى دلوقتي عاملة إزاي. ممكن حد يقول ده عشان قصة الترند توصل رسالة مهمة، وممكن حد تاني يشوف إن ده بيعكس حالتنا. حالة إيه بالظبط؟ إن الخطر الحقيقي والخطر المعنوي ماشيين جنب بعض، تسمم الجسد وتسمم العلاقات. خلينا نبدأ بالأخطر، بالخطر اللي بيمس صحة ولادنا. تمام، خلينا نبدأ بالموضوع ده لأنه مقلق جدا. المصادر بتتكلم عن حلوى رخيصة قوي اسمها لواحد غريب، شابو الغلابة. أيوة. ومنتشرة جدا في الأكشاك ومحلات البقالة، والأطفال طبعا بيحبوها، رخيصة وفي كل حتة. القصة كانت ممكن تعدي لولا إن في مفتش صحة في محافظة قنا قرر إنه لا، مش هيعدي الموضوع ده. وهنا بقى بنشوف دور الفرد اللي بيفرق. بالظبط، مش مجرد موظف بيعمل شغله وخلاص، لا، ده واحد شاف خطر وقرر يمشي وراه للآخر. عمل إيه بقى؟ أخد عينات من الحلوى دي ووداها تتحلل، وهنا كانت الصدمة الكبيرة. أنا عايزة أقف هنا. نتيجة التحليل ما كانتش مجرد إن الحلوى دي سيئة. المصادر بتستخدم كلام تقيل قوي زي مليانة بلاوي وبكتيريا وفطريات. بس الأخطر كان اكتشاف بكتيريا السالمونيلا. الكلمة دي بنسمعها، بس ممكن ناس كتير ما تعرفش هي إيه بالظبط. هي أخطر بكتير مما الناس متخيلة. عشان نبسطها، المصادر بتقول إن دي نفس البكتيريا اللي في اللحوم النية. يا نهار أبيض! أيوة، اللي كل برامج الطبخ بتحذر منها. تخيلي إن الميكروب ده اللي بنخاف منه في الفراخ النية موجود في حلوى طفل بياكلها على طول. طب وخطورتها إيه؟ بتعمل تسمم غذائي حاد، يعني إسهال، قيء، جفاف شديد، وفي الحالات الصعبة خصوصاً مع الأطفال ممكن توصل للوفاة. دي مصيبة. والمقلق أكتر إن كاتب المصدر بيربط بين حاجة زي دي وظاهرة أكبر. صح. بيطرح وجهة نظر بتقول إن العادات الغذائية السيئة دي ممكن تكون سبب في زيادة أمراض خطيرة زي السرطان في مصر. بالظبط، هو بينقلنا من مجرد حادثة لتحليل نمط مجتمعي كامل. فكرة إن التعرض المستمر لحاجات جودتها قليلة ومليانة مواد ضارة بيضعف المناعة على المدى الطويل. دي وجهة نظر تحليلية طبعاً، مش معلومة مؤكدة. أكيد، هو بيطرحها للنقاش. بيقول إن الخطر مش بس في الأكلة دي، الخطر في ثقافة أي حاجة رخيصة وخلاص اللي مسيطرة على جزء من السوق. نرجع لمفتش الصحة. لما شاف النتيجة دي عمل إيه؟ رد فعله كان حاسم جدا. المصادر بتقول إنه جمع كل الكراتين اللي قدر يوصل لها وحرقها؟ أيوة، حرقها دي مش مجرد إنه بيتخلص منها، دي كانت رسالة، إعلان خطر بيقول للكل إن المنتج ده سم. بس هل حرق شوية كراتين في محافظة واحدة كفاية؟ المنتج ده أكيد في كل حتة. وهنا بتيجي أهمية القصة التانية. المصادر بتوضح إن الإجراء الرسمي لوحده عمره ما هيكون كفاية. عشان كده كان لازم التحذير ينتشر. بالظبط، وهنا بنشوف قوة السوشيال ميديا وصحافة المواطن. الإجراءات الرسمية ممكن تكون بطيئة، لكن لما الخبر بينتشر شعبياً بيخلق موجة ضغط أسرع وأقوى. يعني الرسالة النهائية في الجزء ده هي دعوة لكل الناس. أيوه، إن اللي يشوف المنتج ده يحذر البياع، والأهم أولياء الأمور، مش بس يمنعوا لأولادهم، لأ، يقعدوا معاهم ويفهموهم ليه ده خطر. بالظبط، الوعي هو أهم حاجة، خصوصاً مع منتج بيستهدف الأطفال بسعر مغري قوي. فالمعركة هنا معركة وعي في كل بيت. تمام، يعني الجزء الأول كان عن خطر مادي، سموم بتتصنع في مصانع بير سلم. الجزء التاني بقى بينقلنا لنوع تاني خالص من السموم. سموم بتنتشر في شكل إشاعات وكلام ممكن يدمر بيوت. نروح بقى للقصة اللي شغلت مصر، انفصال عصام صاصة وجهاد. والنقلة دي ممتازة، لأنها بتورينا إزاي الأخبار بتشتغل. خبر شابو الغلابة خطير، بس للأسف اللي عمل ضجة أكبر بكتير هو خبر الانفصال. فعلاً. طيب، اللي حصل إن زوجته جهاد نزلت بوست أعلنت فيه الانفصال،
والخبر طبعا ولع الدنيا. والغريب كان رد فعل عصام صاصة. أيوة، طلع كتب عنها كلام كويس جدا. بالظبط، قال إنها ألف الألف وأم ولاده، وطلب من الناس ما تجيبش سيرته. بس طبعا السوشيال ميديا ما بتسكتش. التفسير الأول اللي انتشر زي النار في الهشيم كان سببه آخر فيديو ليها. فيديو عيد الميلاد. بالظبط، كانت لابسة فستان أصفر، وصف إنه ملفت وبترقص وبتهزر. الناس مسكت في ده وقالت بس هو ده السبب. وهنا بقى بنوصل لأول نقطة تحليلية عميقة في المصدر. التحليل بيرفض التفسير ده بشكل قاطع. بيرفضوا تماماً؟ تماماً. بيعتبروا تفسير سطحي جداً وساذج، واللي بيقولوا كأنه أول مرة يشوفهم. وده في رأيي تشخيص دقيق جداً لمشكلة التفكير على السوشيال ميديا. بس ده غريب لأن تقريباً الكل كان مجمع على التفسير ده. إيه منطق المصدر في رفضه؟ لا، منطقه قوي جداً. بيقول إن أسلوب حياتهم ده، اللبس والهزار والرقص، هو ده المحتوى اللي بيبنوا بيه شهرتهم من سنين. دي حياتهم الطبيعية المعلنة. بالظبط. فيديوهاتهم القديمة فيها حاجات يمكن أكتر جرأة كمان. فالسؤال المنطقي هو ليه الفيديو ده بالذات؟ لو حياتهم كلها كده وهو قابلها، إيه اللي اتغير؟ صح، مفيش حاجة اتغيرت. المنطق بيقول إن السبب الحقيقي لازم يكون حاجة تانية خالص، حاجة أعمق وأقدم من مجرد فستان أصفر. تمام، يعني المصدر بيقول للناس بصوا على الصورة الكاملة مش آخر لقطة بس. دي نقطة قوية. طب لو مش الفستان، يبقى إيه القصة الحقيقية؟ المصادر بتوجهنا لمنطقة أعمق وبترجع بالزمن لورا شوية، تحديداً لفترة حبس عصام صاصة. فترة الحبس هي السبب؟ دي بتغير الموضوع كله. هي النقطة المحورية عشان نفهم الضغوط اللي كانت موجودة. أنا كنت فاكراها مجرد خناقة سوشيال ميديا عادية. إيه التفاصيل اللي المصادر بتقولها عن الفترة دي؟ المصدر بيفكرنا بالسياق. هو اتحبس حوالي 6 شهور في قضية الحادثة بتاعة الدائري، والتحاليل وقتها أثبتت تعاطيه للمخدرات. أيوة. لكن وضعه القانوني أصعب من كده. المصادر بتقول إنه حالياً متهم في قضية تانية مشاجرة في المعادي. ودي إيه علاقتها؟ لو خد حكم في القضية الجديدة دي، هيتنفذ عليه حكم قديم كان واخده مع إيقاف التنفيذ، يعني مستقبله كله على المحك. يعني هو خارج من السجن ومهدد بسجن تاني. بالظبط. تخيلي الحالة النفسية لشخص زي ده. تمام، كل ده بيمهد للي حصل. نرجع بقى لسبب الانفصال. إزاي فترة السجن مرتبطة بالموضوع؟ هنا بقى بتيجي الحبكة الحقيقية. المصادر الإخبارية وتحليلات السوشيال ميديا بتروج بقوة للسيناريو محدد، اللي هو إيه؟ إن بعد خروج عصام صاصة من السجن، في ناس راحت قالت له كلام عن تصرفات زوجته في فترة غيابه. يعني القصة كلها ممكن تكون مبنية على وشاية أو فتنة، مجرد كلام منقول. بالظبط. وهنا بقى بتيجي المعلومة اللي بترجح السيناريو ده. إيه هي؟ جهاد نفسها الزوجة طلعت في تصريحات وأكدت إن الانفصال حصل من فترة، وتحديداً فور خروجه من السجن مباشرة. فور خروجه؟ أيوه، هي اللي قالت كده. تصريحها ده بينسف تماماً نظرية الفستان الأصفر، لأن الفيديو ده كان بعد خروجه بفترة. صح. تصريحها بيحط خط زمني واضح. المشكلة بدأت أول ما خرج، وده ماشي بالظبط مع نظرية إن في كلام اتقال له. دي تفصيلة مهمة جدا. يعني القصة مش عن مظهر، القصة عن كلام اتقال في الكواليس، عن شك زرع في فترة هو كان فيها ضعيف نفسيا. بالظبط. لكن لازم نكون دقيقين. المصدر بيعرض ده على إنه السبب المتداول بقوة والتفسير الأكثر منطقية، لكن في نفس الوقت الزوجين نفسهم ما صرحوش بده بشكل مباشر. يعني يظل في دايرة التحليل. تحليل مبني على قرائن قوية، لكن مش اعتراف صريح. وفي النهاية واضح إن القصة دي مش عن عصام صاصة وجهاد قد ما هي عن حاجة أكبر. وهو ده هدف المصدر، إنه ياخدنا من قصة ترندنج لقضية اجتماعية بتلمس كل بيت. المصدر بيسيبنا في الآخر قدام سؤال صعب قوي. سؤال إيه؟ سؤال أخلاقي. بيقول لو شخص جه نقل ليك كلام وحش عن حد من أهل بيتك، زوجتك، زوجك، أخوك، كلام من غير أي دليل، مجرد حكايات، تتصرف إزاي؟ سؤال صعب جدا، وبيحط أي حد في موقف لا يحسد عليه. المصدر بيحلل الخيارات المتاحة. بالظبط. الخيار الأول، تصدق الكلام ده فوراً لمجرد إن اللي قاله لك شخص بتثق فيه، أو لأن الحكاية مركبة صح وتبان منطقية؟ لا طبعاً. طب الخيار التاني العكس تماماً، ترفضه رفض قاطع وتقول للشخص ده أهل بيتي خط أحمر، وتدافع عنهم بشكل أعمى حتى لو ممكن يكون فيه جزء من الحقيقة. ده ممكن يكون نبل وممكن يكون سذاجة. بالظبط. وهنا المعضلة. والخيار التالت بقى اللي ممكن يبان عقلاني، تمسك العصاية من النص.
لا تصدق ولا تكذب، وتقرر من إنك هتبدأ تحقق وتتأكد بنفسك. بس هنا في فخ. بمجرد ما بتبدأ تحقق بتكون خلاص زرعت أول بذرة شك، والعلاقة عمرها ما بترجع زي الأول أبداً. وكل اختيار من دول وراه تبعات كارثية. لو صدقت هدمت بيتك، لو كذبت ممكن تكون بتتغاضى عن حقيقة، ولو حققت فأنت بتقتل الثقة بالبطيء. هو ده لب الموضوع. المصدر بيختم بالتأكيد على إن السؤال ده بقى سؤال العصر. في زمن السوشيال ميديا، الإشاعات والكلام المرسل أسهل وأسرع من أي وقت فات. والوشاية دي ممكن تكون سبب مباشر في مصايب كبيرة. فعلاً، ممكن تكون سبب في جرائم قتل ومشاكل أسرية بتدمر بيوت كاملة، لأن في ناس ما بتقدرش تتحمل ضغط الشك ده. يعني التحليل ده بيسيبنا في الآخر بنفكر في حاجة أبعد بكتير من حلوى فاسدة أو انفصال مشاهير. بيخلينا نفكر في مسؤوليتنا إحنا، مسؤوليتنا في التعامل مع الكلام. بالظبط، وقوة الكلمة، وإزاي كلمة واحدة مجرد قالولي ممكن تكون سامة أكتر من أي بكتيريا وممكن تهدم بيت. وده سؤال مهم كل واحد فينا يسأله لنفسه. أنا بعمل إيه لما بسمع كلام عن الناس؟ بنقله؟ بصدقه؟